السلام عليكم خياتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب. جيتكم اليوم بالكسرة ولا الفطير ولا المغيز ولا الحرشه، كل واحد وكيفاش يسميها. الناس الشرق يعيطوا لها الكسرة، الناس الغرب بالك يعيطوا لها الفطير، احنا نعيطوا لها الحرشه، وكاين مناطق يعيطوا لها المغيز. هذه الوصفة ما تجيش فيها الخميره البنات، تجي غير باليدام وتجي مبسه وتجي خفيفة هشه كما يقولوا، نبسوها برك ما ندلكوهاش. سمحوا لي البنات مانيش نحط les vidéos بزاف parce que راني شوية تعبانة، بصح غير تريق الاموري نبدا نحط لكم فيديوهات ونحط لكم وصفات قصيرة وناجحة 100%، ونخدم على قناتي ونطلعها. كونوا ديما معايا خياتي كيما وقفتوا معايا وساندتوني، كونوا ديما معايا وتتفاعلوا معايا les vidéos تاوعي، ديروا لي تعليقات شابين كيما نتوما، واشتركوا لي في القناة وفعلوا لي الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. انا هنايا الكسرة تاعي حضرتها، درت معها الشوربة يتعشاو بيها. نبقحوا المقادير. لهنا جبت زوج كيلات، كيله فرينه وكيله سميده وشوية ملح، ندخل داك الملح في الدقيق. ونجيب كاس زيت نديرو في الخليط تاعنا، نبسوها مليح بيدينا، بسيها مليح مليح باش تجيك ديك الكسرة تاعك مبسه كيما هكا. حكيها مليح بين يديك، حكي داك العجين الدقيق بين يديك باش يتبسس مليح، ونطموه بشوية ما ونخلوه طري، نخلوه طري البنات، ما ديروهاش يابسة باش ما تجيكمش يابسة. لازم تدخلوا هذاك كيما راني ندير هكذا، لازم تدخلوا هذاك الليدام مليح في الدقيق تاعك باش تجيك الكسرة مبسه. بسيها مليح مليح ومن بعد نطموها بالماء، طميها طرية باش تجيك طرية ما تجيكش يابسة كيما راكم تشوفوا. وكل وحده تقولنا كيفاش تسموها في بلايصكم، في كل بلاصة وكيفاش يسموها، كل بلاصة وكيفاش يسموا هذا الكسرة. بنتي راهي مهبلتني باي تقول لكم ديروا لها like واشتراك، قالت لي لازم نهضر في قناتك اليوم، لازم نقول ديروا اشتراك الماما، هبلتني دوك غير حطيتها هضرت معاكم باش تسكت. بيزو هذوك الكرات تاع الكسرة ديروهم هكذا كرات. شوفوا طريقه التبييز باش تجيكم الخبزة مدورة هكذا، باش تجيك كيما الهرم، ومن بعد تسقديها. شوفوا هكذا يجيكم مدورة. لازم طريقه التبييز تاعها تكون صحيحه باش تجيك مدورة، لازم تبيزيها صحيحه، ديريها كره. كيما راكم تشوفوا خياتي، وندهنوها بشوية زيت ونفتحوها بالحلال. نفتحوها بالحلال، ما نرقوهاش بزاف ما تجيش يابسة. نديرو شوية زيت على ديك الخامة تاعي ونبدا نفتح في الخبزة. ما تفتحيهاش خشينه، ما تفتحيهاش رقيقه، normal، فتحيها moyenne كيما راكم تشوفوا خياتي. نفتحوها ونطيبوها على نار متوسطه، وتبقاي تدوري في ذيك الخبزة باش تجيك محمرة من كاع الجوانب. الطاجين تاعنا نديروا له شوية زيت باش تحمر لك ديك الخبزة، ونثقبوها بالفرشيطه كما راكم تشوفوا باش ما تطلعناش. ونزيدو كي نحطوها في الطاجين نعاودو نثقبوها تاني. هذه هي الكسرة تاعنا خياتي. ما تنساوش like.